بعدين حد قال لي انت ممكن تشتغل في كريستال عصفور بتاع النجف. ايوه عارف. فقلت له تمام هروح اشتغل في كريستال عصفور. كان في شبرا خيمه يعني شبرا مصر كان وفي النظافه ده كريستال عصفور. كريستال عصفور بقى شغال في الكريستال اصلا. فروحت قال لي هتشتغل في محل كشري جوه كريستال عصفور. ايه ده؟ هو لازم يبقى في تويست دايما. هو ما ينفعش يبقى سالك. العظيم الكلام ده حصل بتفاصيل. هو ده البرنامج هو ده. خالد مختار، ازيك يا باسل؟ ازيك يا صباحك كريم؟ يابا كله فراولة. صباح الفل. ازيك يا مستر خالد؟ احلى لقاء ليلي مسائي صباحي. جاي كده في وقت غريب. خلاط خلاط ميكسر بالظبط. ازيك يا خلودة؟ بالزوكش. اولا جزمك دايما ما اعرفش ليه بعلق على الجزم كل حلقه لازم اتكلم عنها. خدت بالي عامه في موضوع الجزم ده. ومهم انا كنت عايز البس جزمه بقى عشان برضو اعلق وكده. بقول لك احنا كنا مع بعض على فكره في نفس الوقت اللي جبت فيه في ده في دبي. بالظبط. شفت يابا؟ مش ده الاوتلت اللي سالتني عليه لا ده مش اوتلت بقى. لا ده جوردن بقى ما بيتباعش في اوتلت. كل ده مش اوتلت. البنطلون اوتلت تخيل. بس ايه الفرق بين الاوتلت والعادي؟ ما هو نفس لا بس الاوتلت بيبقى فيه حاجه ما حدش لابسها ان هي ادمت خلاص ما حدش لابسها. الموديل قديم غير بقى سعرها هي ارخص فتبقى مميزه وارخص. طيب بس عايز تلبس بقى حاجات لسه جديده بتروح بقى تروح تقع. انا عمري ما كعيت. انا عارف بس مش عايزين نقول. لا ما انا بقول انا عمري ما كعيت. انا بنزل حياتي في الاوتلتس ولو رحت امريكا بقى يابا جزم هبل. ايوه طبعا. انا 48 وحته. تعرف ايه اللي موازي للاوتلت عندنا بقى في مصر؟ وكالة البلح. ده في ناس يا معلم بينزلوا ينقوا الحاجه على الباتيستوتا في افلام بتتعمل ويبيعوها بقى تايمز 10. في ستايلست بينزلوا وكالة البلح يلبسوا فيلم كامل بالكاست كله بيلبس وكالة عادي ما حدش بياخد. ده حقيقي ولا حد واخد باله. ممكن يبقى هوانم جاردن سيتي بس لابسين. بس تبقى الحاجه حلوه. ما هي بتتظبط اللي يعرف ينقي بالظبط. على مكنه الخياطه كده وتتضيق وبتاع. والله كانت ايام جميله. خالد مختار. هنحط السوشيال ميديا على جنب ونحط الكرياتيفيتي على جنب. هنرجع لها لازم نرجع لها لان هي جزء من حياتك. ما لا يعرفه المشاهدون. بنتكلم بقى من هو خالد مختار من ناحية الإخراج ومن ناحية الشغل من ناحية الحاجات. ابعدني عن انستجرام وكده. عايز الناس تعرف اللي هم ما يعرفوش اللي احنا عارفين. ماشي. مش عارف انتوا ممكن مش عارفين. انا عارف حته يعني غالبا عارف حته منه بس في حتت اكيد. ماشي. هو اي حاجه دلوقتي بتحصل عامه في حياتي هي ما جاتش دلوقتي. يعني هي ما اتخلقتش دلوقتي او ما لقيتهاش دلوقتي. هي انا 35 سنه فانا من 21 سنه. سوري ودي كانت مفاجاه بالنسبه لي. لا هقول جوك كده بقولها دايما. ماسك الزبادي والخيار السخن. لا كنا في دبي انا وهو فدخلنا حفله قاعدين بقى. فانا بالنسبه لي مش عارف ليه غالبا عشان الشله. تمام. الشله كلها في العشرينات من اول 23 ل 28. بس اسالهم انا اصغر واحد فيهم. فانا بالنسبه لي وهو شكله صغير يا مان. لا انا اصغر واحد فيهم في الشخصيه. هو شكلك صغير. لا شكلك صغير ده اكيد. وغالبا عشان بيحلق ما فيش دقن وبتاع فجينا في نص الحفله. ايام مش بتيجي عشان احلق. ما انا ما رضيتش اقول كده مش بتاعتي عشان اقولها. اجروجي. فجيت في نص الحفله بقى ومزيكا شغاله وكده. فبقول له انت عندك كام سنه خالد؟ قال لي 35 كده. اللي هو ايه اللي هو عايز ايه؟ خدت صوتي سن اللي هو 35 بجد. قلت له بصوت باسل ازارو 35 سنه. اللي هو والله العظيم عندي عارف بقى اللي هو الاسئله اللي هي مواليد سنه كام؟ قول بسرعه 86. وراني بطاقته 35. مش انت بس على فكره اللي لا انت شكلك صغير يا مان. لا شكلك صغير يعني. ودي حاجه حلوه يعني. جينات وماسكوت زبادي وخيار. نرجع بقى. نرجع. من هو
ماشي. هو عامه زي ما قلت لك قبل ما نتكلم في الزبادي والخيار، يعني اللي انا كنت قبل اللي انا بعمله دلوقتي ده، انا كنت بعمل من وانا عندي 21 سنه. مش فاكر ده كنت مخلص جامعه تقريبا ولا لسه كنت في اخر السنين في الجامعه. قررت اشتغل كده من غير اي سبب، يعني ما كنتش محتاج ان انا اشتغل. اهلي كانوا موفرين لي كل حاجه، بس انا قررت اصرف فلوس على السايبر مثلا اكتر من اللي هم كانوا ممكن يدوها لي. يعني كان لو كنت بروح السايبر ب5 جنيه، انا عايز اصرف 20 جنيه في السايبر، فاهم؟ حلو. عايز اقعد اليوم كله، لان انا كنت بحب اصلا التكنولوجيا من وانا صغير بقى، الكمبيوتر والانترنت والحاجات دي. ما كانش عندي كمبيوتر في البيت، فانا كان السايبر ده بالنسبه لي هو تروح هناك تقضي يومك كله. خلص اي حاجه النادي. ورايا دي واروح. فقره انا دخلت في الفقره دي اصلي. بالظبط، فاهمك لدرجه ان انا قوي. اشتغلت في يعني انا اشتغلت فيه. والمصحف مطلع من هنا. يعني انا كنت بصرف كل فلوسي فيه. اشتغلت فيه بجد؟ ما هقول لك الخطه، ما انا عملت خطه عشان اشتغل في السايبر. انا هشتريه. لا ما وصلت دلوقتي ممكن، بس زمان لا، ما كانش دي الخطه عامه أنا هبقى يعني. في بس يوم من الايام صاحب السايبر. ايوه بقول ده. لك ايه يا استاذ أنا مجدي، كان اسمه مجدي. لا هو انا اصلا من شبرا مصر. فكان الانترنت داخل عندنا برضو متاخر في شبرا كده، اللي هو ايه الانترنت كافيه ده، اللي هو كانت بتروح بقى أيوة، ايه عارف. تشرب حاجه وتقعد بقى ايه، يا اما تلعب فيفا او ميدل اوف اونر، او تخش بقى على الياهو. اي سي كيو كان زمان، اي سي كيو كمان ICQ أقدم. طبعاً. بقى 35 طبعاً. هو لا 35 كده هو كده انت زينا. 35 على فكره 35 اصلا. اه يعني انتوا في نفس السايبر، اه كلنا مواليد نفس السايبر. المهم كان اسمك ايه في ميدل اوف اونر؟ كان اسمي أليكس AXZA حاجه كده، والله العظيم مش فاكر يعني، بس كان انت اسمه كان عبيط. اسمك ايه في ميدل اوف اونر؟ افرو مان. انا سوبر الوحيد هيرو. انا الوحيد اللي موبيا يعني مش فاهم يعني. بس اسمي الخطير. بجد ما بيحبش نفسه خالص. ما شاء الله. لا هو عشان يخوف الخصم انا أصلاً. قلت حد هيقول حاجه فاهم وهنتريق وكده، طلعت انا ماشي كمل. المهم صرفت كل ما املك كنت بصرفه في السايبر. فجت فتره كده كان في تقشف عندنا كده، ما اعرفش سببه ايه يعني. المهم انا عايز انزل برضه اروح السايبر. فالمهم الراجل ده كان كل مشكلته مع الناس اللي هو بيكتب في ورقه انت قعدت الساعه كام وهتقوم الساعه كام. لو انت قلت له عايز اقعد ساعه، فهو بيقول لك انت قعدت الساعه 1:30 هتقوم الساعه 2:30. فبيكتب انت قعدت الساعه كام وهتقوم الساعه كام. فيجي يقول لك ها خلصت هتزود، فتقول له ايه ده انا لسه ما أنا لحقت. خلصتش، ده انا قاعد 1:30 و5 فتسيبني فكان عنده مشاكل دايما العيال بتنصب عليه، وانا كنت من العيال دي اصلا، كنت بنصب برضو عليه. فاكتشفت ان الراجل ده بيتمرمط وكده، وانا بقى ايه عايز اساعده، وفي نفس الوقت انا عايزه يعني يخليني برضو ايه اقعد بقى. فقلت له تساعده بص، وتقفش الناس كلها وانت الوحيد اللي تتظبط. لا قلت له في سوفت وير جميل قوي ممكن تنزله على الجهاز الام بتاع المكان، السيرفر الاساسي ده بيتوصل يقعد بالاجهزه يعد. كلها، بتظبط الجهاز وانت قاعد بيقفل لوحده. يعني انت ما بتعملش حاجه، انت بتظبط خرب ساعه. بيت العيال كلها فاهم. فقال لي ايه ده جميل ده. قلت له بالظبط. قال لي عشان والدتي كمان بتيجي تقعد الشيفت بتاع الصبح العيال بينصبوا عليها، فاحنا ايه علمنا البتاع ده. فنزلت له السوفت وير ده وابتدينا ايه اعلمه عليه وبتاع. فهو جه فتره كده قال لي بقول لك ايه ما تقعد انت على الجهاز. قلت بس هي شكلك فاهم. انا هقعد. قلت له الجهاز ده بقى فيه انت، قال لي فيه كل حاجه. فانا كنت قاعد عايش حياتي بلعب وبتاع وبعمل التايم ده للناس، وباخد تقريبا 12 جنيه في 8 ساعات او 9 ساعات بشتغلهم. وكان في دبل شيفت بقى اللي هو ايه ممكن اقعد اليوم كله مثلا. وانت قاعد بتلعب اصلا. انا خلاص بقى انا صاحب المكان. مبقاش يجي اصلا خلاص. انا بقى صاحب المكان في يوم فاهم. هو يجي عملت كام النهارده خد والبتاع بيحسب قد ايه انت عملت فلوس وكده. تمام. دي كانت اول شغلانه اشتغلتها. اتعلمت منها ايه؟ اتعلمت منها ان انا ازاي ادخل على النت اصلا. يعني انت فاهم، هي فادتني في ده، ان انا بقيت بعرف ادخل على الانترنت. ففتره انتقاليه كده من السايبر اللي انا عايز اشتغل حاجه تانية بتجيب فلوس اكتر. السايبر برضو كان ما فيهوش فلوس قوي، كمان الفلوس كنت بجيب بيها سجاير اصلا يعني. فاهم حاجه؟ السجاير اللي بشربها في اليوم ده هو القبض بتاعي اصلا. طفوله. فقلت لا انا عايز ايه احسن دخلي برضه. فناس صحابي قالوا لي في واحد يعني عامل مشروع كده، الماسكات بتاعت اعياد الميلاد دي،
دونالد داك بقى وميكي ماوس الحاجات اللي- اللي بترقص مع اللي هو اللي هي ايوه بتتلق- أيوة. الكاملة. ايوه اللي- شكلها حلو دي. اللي بتبقى ريحتها من جوه. ما هو ده اللي هقوله لك، انا كنت آه. فاكر لها شكلها حلو اكتشفت ومن جوه هيبقى برضو. لحظه، انت هتشتغل تروح تلبسها؟ ايوه قالوا لي تعالى معانا. فرحت شفت الماسكات دي بقى شكله كيوت قوي من بره. فبلبس البتاع فلقيت ان انا جوه جردل. جوه هو جزمه. جردل، هو جردل بتاع بتاع البويه جردل بجد. بجد. آه والله، بجد. بتاع البويات اه مقلوب ومتبطن بشكل كيوت قوي، بس هو من جوه عرقان وبتخرم وطفحان الكوته تخرم بالسكينه اللي تحرقها وتفتح العينين كده وتفتح البق عشان تتنفس. دايما كنت بتنفس من عيني في البتاع ده، يعني ما كانش فيه في البق، هو تنفس من كمان. هنا. الهواء داخل خارج في عينيك، فاهم؟ فانا ما استحملتش بصراحه. واليوم التاني قالوا لي طب انت متضايق من البتاع ده، في ماسك باستيك كده. فقلت تمام، انا عايز الماسك. اسمه ايه الماسك ده؟ كان اسمه شيكو، وده الاسم اللي انا كنت عامله لنفسي فتره وانا بعمل كوميكس. فمسكت شيكو ده تمام، لقيت فيه استيك، فقلت لهم ليه استيك؟ اسم الشخصيه. ما اعرفش ليه مسمينه شيكو. حلو. هم لبست شيكو ده ولقيت فيه استيك كده، وشكله فعلا شكله جديد ومحدش لبسه كتير. فاكتشفت ليه محدش بيلبسه كتير، لان هم قالوا لي الاستيك ده موجود عشان انت الماسك ده بيتشقلب، انت المفروض تتشقلب وكده. اصلا انت وأنا ما بعرفش كشخص- أتشقلب. مش عايز تبقى شيكو تشقلب بقى. المهم قلت لهم ماشي مش مشكله. طب هو الراجل ده بيقبض زي بطوط؟ انت فاهم انت فاهم هو فين اصلا؟ ايوه فقالوا لي لا زي ميكي، هو يعني ميكي بيتشقلب أكتر ولا؟ بتقبض برضه. هم كانوا 7 جنيه في الايه؟ في العيد الميلاد. عيد ميلاد في بيوت كده وبيعمل حاجات طب ما private. انت كده يا مان واخد اقل من السايبر. ما هو تحسن دخلك، ما هو 12 على 7 انت. مع أنا بعض. سبت السايبر، أنا أنا كنت سبت السايبر. عادي. أنا كنت بروح دي كده اللي هو انا قلت دي اوردر ترقيه ورقه. يعني. لا ساعتين وبترجع. كنا بنروح بقى ايه عيد ميلاد في بيوت بقى ايه على الهادي كده واطفال وبتاع. جه في يوم قال لي احنا عندنا افتتاح. فانا افتتاح دي فاكر اللي هو هيبقى ايفنت كبير بقى، فاهم؟ ده بقى هقبض بقى. فكان هو افتتاح محل عصير قصب في الشارع، والعيال الصغيره. بقول لك ايه، هو ده بسبب الاغنيه عشان كده. لا مالهاش قلت هيلنك. لا خالص. فروحت الافتتاح ده، العيال الصغيره بقى ايه بتتعامل معانا كاننا ايه، عارف لما عيل صغير يبقى ماسك كلب بلدي ربطه بحبل وبيشده وبتاع، هو شايفك انت نفس هذا الشيء. ايوه انت بالنسبه له لعبه، فبيديك بالبنيه. انت كرتون ما بتحسش. خد بقى في اي مكان. بس هنا بقى قررت، ده كان 3 اوردر ليا. فشكرا، انا هرجع اقعد على ايه، على الانترنت في السايبر. انا هحسب التايم للناس، فاهم؟ فرجعت تاني. بعد كده في شله كده من الجامعه، اعتقد انا كنت في الجامعه الفتره دي، وقالوا لي تعالى هنروح هنمثل. ايه ده بجد يا جماعه هنمثل؟ قال لك فروحنا زي ورشه. ما كنتش عارف ليه اسمها ورشه، طبعا عرفت دلوقتي اللي اسمها ورشه. كنا بنروح مكان في واحد بيحفظنا حاجات عن فلسطين كده، اللي احنا المفروض يعني بنحذف بقى طوب وحاجات كده، وواحد بيموت وبتاع، بس مفيش كلام كتير. فدي كانت احلى حاجه، ان المسرحيه كان فيها كلمتين ورقصه وكلمتين، وبعد كده نحدف شويه طوب على العدو، وبعد كده حد يقع فنشيله ونخرج. فعرضناها في معرض الكتاب. تمام. عجبني على العدو. دي حاجه عشان دي مسانده هي كانت للقضيه الفلسطينيه. كانت حاجه للقضيه الفلسطينيه، وكانت فعلا ما كانش فيها هزار خالص. وانا كنت رايح المفروض انا اللي كنت هموت هتضرب بالنار. فرحت معاهم، رحنا معرض الكتاب بنعرض بعد 4 بروفات بالظبط. مفيش جنرال، هو على طول احنا عملنا 4 بروفات لان مفيش كلام كتير. حفظت الرقصه، المفروض ان انا برقص مع بنت كده، وبعد كده البنت دي بتختفي، بتمشي كده بيضلموا كده المسرح، فالبنت دي بتختفي، وانا فجاه بيطلع ورايا ناس وبنفضل نحدف، لاننا بنحدف طوب يعني مفيش حاجه في ايدينا، على الجمهور كده اللي هو بتحدف ناحيه الجمهور. والمفروض انا بسمع صوت طلقه فبقع. ده كان دوري اصلا في المسرحيه. حصل برضو كل ده وبتاع، وجيت الطلقه فوقعت، فايدي نازله ايه عند المسرح كده. فانا اكتشفت لما حد بيقع اصلا او بيموت، الوقعه المفروض ما تقعش ايدك تبقى ثابته، انت تهز كده، فاهم؟ الهزه دي اللي هي تحس الموضوع حقيقي. فانا عملتها، وقعت ونسيت. فبعد شويه رحت عامل كده، راحت الناس ضحك. فالمسرحيه باظت. ده اول مره اجرب ان انا امثل اصلا. يا ريت اي مخرج بيسمعنا يعرف ان انا هبوظ الدنيا.
بس فمن هنا قلت لا انا كده ايه، انا ارجع ده انا مش عارف السايبر. اعمل ميت. انا مش مصيبة. نافع في حاجه، انا الحاجات مش نافعه معايا. قلت انا ارجع ايه السايبر. وبجد القصص دي حزينه، ما اعرفش هي بتضحك يعني ساعتها كنت متضايق. ده بيضحك دلوقتي عشان في نجاح وفي خلاص كده، يعني فدي دي ذكريات طبعاً. يعني. بالظبط. الحاجات دي كانت حزينه جدا زمان يعني. بعدين اكتشفت ان انا انا السايبر تمام والجامعه وحلو قوي كده. بعدين حد قال لي انت ممكن تشتغل في كريستال عصفور بتاع النجف. النجف. ايوه عارف. فقلت له تمام هروح اشتغل في كريستال عصفور. كان في شبرا خيمه يعني، شبرا مصر كان وفي النظافه فرق ده محط. كريستال عصفور. كريستال عصفور بقى بقى. اشتغل في الكريستال أصلاً. اه فروحت قال لي هتشتغل في محل كشري جوه كريستال عصفور. ايه ده؟ هو لازم ده يبقى في كان تويست مطعم. دايما. هو ما ده كان ينفعش في ما تويست. ينفعش ما ينفعش يبقى والله سالك. العظيم هو الكلام ده حصل بتفاصيله. انا رايح كريستال عصفور هشتغل في كريستال عصفور. خلاص انا فاكر ان انا اروح البس بالطو واروح اعمل واعمل بالكريستاله. تمسك الكريستاله كده رحت بقى مسكت اطباق بلاستيك كده. فالمهم خلاص خلصت غسلت كل الاطباق وقلت له تمام. قال لي بقى في حله كده كبيره كنت عامل فيها التقليه بتاعت الكشري. دي لونها لون بتاع اللي لابسه باسل بالظبط. فقال لي دي بقى ايه هتنضفها. فقلت له طب ايه دي، هي ميه نار بقى ولا ايه، ولا اجيب ونش واخش؟ قال لي لا معلقه اهي. ايه ده؟ ايه هتكحتها؟ لا لا كحتها كده بس هتطلع ميه سخنه وكحت بس. لا ما تهزرش. قلت له لا صح يعني. قلت له على انت فكره كده انا شغال، انا ما بشتغلش عشان عايز فلوس على فكره والله العظيم. قلت له كده حسيت بقى انا كده. صاحب سايبر. قلت له والله العظيم امي معاها فلوس فاهم. قلت له كده والله العظيم. قلت له معاها فلوس على فكره انا ما بشتغلش، فسيبني اروح يعني اديني فلوس. قال لي لا انت لازم تعملها، لو مش هتعملها هخصم منك نص يوم. ايه ده اصلا جشع. فقلت تمام. قلت له تمام مش عايز اصلا فلوس انا هروح. وراح بقى زعلان زعل مش طبيعي. رحت راجع السايبر بتاعي الجميل. هو ده كان المكان اللي هو فيه كل بيتك. حاجه ده لذيذه. بيتك. والبنت اللي انا البيس، ده بحبها البيس بتيجي اللي تلعب. بتقعد ترجع. اصلا نسيت اقول لكم عليها، كان في بنت بحبها بتيجي تلعب من المنصوره. مش بتيجي من المنصوره، هي من المنصوره ملونه. ف بس فرجعت بقى ايه بيتي السايبر تاني. وبعدين خلصت جامعه وحسيت ان انا السايبر ده بقى خلاص مش مكاني. صغر عليك. ورست كده فرن عن والدي كان مأجرها. فاخواتي باعوا المكن اللي في الفرن فادوني 9000 جنيه. قلت بس انا ايه بس رحت سايب بقى السايبر دي خلصت. الدنيا واخد 9000 جنيه اعمل بيهم ايه. رحت رايح مشتري بيس جيتار. ايه ده؟ واشتريت لابتوب. ما توقعتهاش بس ماشي. ودخلت الدي اس ال البيت، مش دايل اب بقى، دخلت الدي اس ال وقعدت على اليوتيوب اتعلمت ازاي العب بيس جيتار من على اليوتيوب. ما اعرفش ايه اللي دي حاجه كده يعني انت كنتش عايز تلعب بيس جيتار قبل كده؟ لا يعني. بحب صوته ماشي. بس انا عايز العب بيس جيتار خلاص. حاجه راندم جدا. وانا جداً بلعب يعني. وانا بلعب بيس جيتار ناس صحابي قالوا لي ممكن تشتغل معانا في لو انت بتلعب مزيكا وكده تلعب دف في الافراح. قلت تمام. فنزلت لعبت دف في الافراح في الشارع اصلا وانا بتعلم الآلة. بعدين رحت اشتغلت في حاجه ارقى شويه اللي هو افراح مش في الشارع بقى، لا افراح في القاعات. في القاعات. بعد كده افراح في دار الدفاع الجوي في دارات. بعد كده اشتغلت مع سعد الصغير. ايه ده؟ والله ده اشتغلت فتره كمان. قعدت بقى شويه مع سعد الصغير بلعب دف وبتعلم بيس جيتار في البيت. يعني بعمل حاجه كده مع الفرقه بتاعت سادس اللي بيرقصوا. اشتغلت في الفرقه هي الفرقه اللي بنقعد نعمل كده ويرقصوا فشخ وبتاع وعندهم زي فقره ويقوموا كده فجاه بتيجي كده. يقوموا الفرح. وتلف الدف على صبعك. بقول لك ايه، الناس اصلا بتجيب سعد صغير كتير عشان الفرقه. ايوه كنا 100 واحد بس. بس دي كانت فن دي كانت لا ده كانت عسل. لا كانت فلوس بقى يعني. هنا بقول لك انا كنت ممكن اعمل فلوس في الشهر محترمه وبراحتي بقى واجيب بقى اوتار للبيس جيتار جديده. ورحت بالمزيكا في حته اللي انا بقيت بتعلم هنا الريتم وهنا اللي انا العب ميلودي. انت واخد بالك القصه دي رايحه فين؟ طبعا أنا بقول لك اللي انا فيه دلوقتي واخد بالي طبعا. اساسات طبعا الميكس اللي هو فيه. واو. ستوري تيلر برضه فشيخ. فالمهم الثوره قامت وسبت سعد بقى بالشغل بالفرقه بالانترنت بكل حاجه. ورحت عملت تمت الترجمه فجاه. وانا خلاص كنت اتعلمت بيس جيتار وكنت سنه بلعب في ساقية الصاوي بعد الثوره كده اللي هو كان في الموضه بتاعت اغاني الثوره والحاجات دي.
كاروكي بقى ومسار اجباري بس معنى ان انت رحت لساقية الصاوي ده معنى ان انت بقيت كويس. لا كنت كويس، انت بقيت جامد. كنت بلعب سلاب. يعني مش عارف كل الناس هتفهم السلاب، بس ده تكنيك في البيس جيتار. هو ليفل هو ليفل صعب، مش ان انت بس تبقى ووكينج كده بتتمشى بصبعك، لا هو انت تشد الوتر وتسيبه شغلانه زرقاء كده. اوكي. كانت بتعور وكانت ما كانتش سهله يعني. وانا كنت بتعلم من 2 اصلا على الانترنت يعني برضو تقال قوي، اللي هو فيكتور ووتن وماركوس ميلر. دول من اتقل الناس اللي خلوا البيس جيتار مش آلة باك جراوند كده، لا هي آلة سولو. بقى ليها سولوهات وبتاع. مع فرقة. هو لوحده بيلعب ميلودي وفي فرقة وراه بتلعب بقى مزيكا الجاز بس. وبعدين انا ما اتعلمش على اليوتيوب بس، انا كمان في ناس تعلمني، صحاب. انا خالي بيلعب درامز اصلا من زمان. خالي يعني كان لعب مع ناس، لعب مع محمد منير كمان في مسرحية الكينج ولعب مع علي عبد الخالق وهاب توفيق. وخالي بيلعب درامز من زمان، فانا برضو عندي ودني. انا متربي مع خالي مش مع ابويا، فانا كنت متربي مع امي واخوها واخواتها جمالات سعاد وامي عطيات. بص الاسامي عامله ازاي. المهم الاسامي الاصيله. ايوه الاسامي بتاعت الصعيد، الاسامي اللي بجد. فدول اللي ربوني اصلا. والدي كان في السعوديه طول الوقت الله يرحمه يعني، وما كانش معانا. فانا خالي اللي كان مربيني بقى اصلا على المزيكا فكنت طالع عايز اتعلم وعايز اروح في شبرا مصر. كنت في شبرا مصر. انا قعدت في شبرا مصر 33 سنه يعني. وكنت قاعد في بيت ستي، كنت قاعد في بيتنا الاساسي يعني. وكنت قاعد في منطقه شعبيه. فانا هحكي لك ليه سماح كوبايه دي موجوده اصلا، او ليه ده كل ده من الشارع اصلا، من اللي انت شايفه من جيراني والشارع وامي وكله. بس فارجع تاني اقول لك، بعد ما سبت الدنيا دي كلها، رحت لعبت بيس جيتار في الساقيه وخلاص بقى كانت الثوره قامت. فابتدت كانت في فكره الكوميكس واصاحبي ومش عارف ايه، فكان كله بيجيب الافلام العربي كده يعمل عليها كوميكس بتاع. فانا رحت رايح في حته تانية خالص، رحت عامل تمت الترجمه افلام اجنبي اصلا. كانت خطيره تمت الترجمه يعني لو حد فاكرها. دلوقتي هي مش بعمل عليها حاجه قوي دلوقتي بسبب ان انا بعمل حاجه تانية. بس هي كانت في فتره انا ما بعملش حاجه في حياتي تقريبا، لان كان في حظر طول الوقت، كان في قاعده في البيت زي ايام الكورونا بالظبط. كنت قاعد في البيت طول الوقت. فمن هنا جات لي الفكره بتاعت ان انا ممكن اعمل حاجه تقتل الملل ده. فكنت بعمل كوميكس طول الوقت، وكنت بحطها على البروفايل الاول قبل ما اعمل الترجمه. بس كانتش بتتشاف، كانت بتتاخد على الBBM كده، وكنت الناس بتشوفها على الBBM. فانا اتضايقت كده اللي هي ما حدش عارف بتاعت مين. فعملت تم الترجمه عشان يعني اعمل لها بس فريم كده او براند يعني معين. بس فعملت تم الترجمه مع المزيكا، الاثنين كانوا مع بعض. كنت مع باند اسمه مشروع هيب هوب. بالمناسبه مشروع هيب هوب دلوقتي في حد فيهم اسمه علي لوكا عامل اغنيه ما تخافيش يا ما لا ده من اغنيه مكسره الدنيا. من ساعه ده كنت بلعب معاهم من يعني. عايز ابارك له برضو على الترند اللي هو كان عامله على تيك توك. المهم الباند ده وتمت الترجمه، وكنت بتقدم على المسرح بعد ما بيخلصوا على البيس جيتار خالد تمت الترجمه. اللي يعرف بيت تمت الترجمه هيبقى عارف خالد. كان الموضوع لذيذ لان انا كنت بعمل حاجتين في نفس الوقت. وكانت المزيكا فايداني في الكونتنت في تم الترجمه، لان انا كنت نقلت من ان انا اعمل بس الكوميكس دي، اللي انا اعمل فيديوز فيها بقى طورت تم الترجمه، اللي هي مش بس صوره تشوفها بتضحك عليها على الترجمه، لا انت ممكن تتفرج على فيديو، وممكن تتفرج على فيديو في مزيكا بتضحك، اللي هو مزيكا عبد الغفور البرعي بتاعت المسلسل. بقول لك ايه، عملنا لها ريميكس دي خطيره. فالمزيكا هي اللي خلتني عايز اعمل ده اصلا. فحاسس ان المزيكا عماله بتزق معايا في الكونتنت، فالكونتنت بيتطور بسبب حاجات كتيره قوي انا عصرتها. عرفت انا اصلا ايه اللي بيحصل اصلا في المزيكا، اقدر ازاي احطه على اللي بيضحك، فالاتنين يبقى مزيكا بتضحك اصلا، فيبقى في كونتنت غني شويه. بالظبط. فهنا النقله بتاعه المزيكا دي تم الترجمه، ما كانتش برضو بتدخل فلوس، وكانت ايام الثوره ما فيش قوي يعني، ما كانش فيه برضو حفلات، ما كانش فيه ساقيه قوي برضو، كانت الحاجات كلها ثوريه، اغاني سياسيه وحاجات كده. وانا ما كانتش ميولي اصلا سياسيه خالص يعني. ما كنتش بحب اصلا نوع المزيكا بتاع اللي هو اقعد اغني حاجه اغاني للوطنيه طول الوقت ده. لو انا عايزين نعمل برضو نقدم اغاني عموما، بس ده كان الترند يعني. فروحت اشتغلت في الملابس اصلا فجاه كده، وانا بلعب بيس جيتار وتمام التمام وعندي بيج. رحت اشتغلت في سيتي ستارز في محل فوت وير. عارف. قعدت بقى تقريبا 6 شهور او 7 شهور،
وبعدين حد قال لي طب ما تشتغل في اللبس، فكك من جو تقعد تلبس الناس الجزمه ده مش حلو وبتاع. فقلت له لا ما هو اي فلوس يعني، عايز اكسب فلوس يعني من شغلي ومش خلاص. وما خدتش اللي اهلي يصرفوا عليا تماما فتره، اذا كنت بلعب بقى مزيكا او اذا كنت بشتغل في اي حاجه كنت واخد انا اصرف على نفسي طول الوقت. بس فروحت اشتغلت في جاب، كان لسه فاتح في مصر اول فرع ليه، كان في مول العرب. ورحت اشتغلت في الستوك اللي هو لسه بنفتح الكياس ونحط اللبس لسه في على الرفوف وبتاع. جات البراند مانجر شافت 2 كده لبسهم شياكة. قالت لهم انتوا ممكن تتمرنوا على الفيجوال ميرشندايز. لا ما تبقوش سيلز، تبقوا فيجوال. انا ما شغالش ودي كانت ألذ شغلانه اصلا في اي محل فيجوال ميرشندايز. انت بتلبس مانيكانات وتقعد تعمل الويندو بس بتقعد تفتح بقى زرار تقفل زرار فاهم. وفضلت شغال في جاب لغايه لما وصلت لمرحله كويسه قوي اللي انا كنت في 3 فروع. كنت بروح 3 فروع، سيتي ستارز كان فتح وسانسيت، ورحت كذا فرع بقى. بعدين جه مدير رخم كده، كان في بنت بتحبني في الستور وهو بيحبها. دي غير بتاعه السايبر. لا ده ده خلاص حصل الكلاش بقى. هو ما بقاش بيحبني فجأة. طبعا انا اطلع بريك البنت تطلع وهو بيحبها، فابتدى ما يطلعهاش بريك وابتدى ما يطلعنيش بريك ابتدى يرخم عليا. بعد كده ابتدى يتدخل في اللبس، ابتدى يغير فكان يجي يقف لك على الواحده تقول ليه ما اعرفش ايه وانا كنت مميز في جاب اللي انا كنت بعمل اوت فيت على المانيكان. كان الناس بتيجي البنت تيجي تشتري بتاع، انا كنت في الومن كامل كانت تيجي تقول لك انا عايزاه كله. كنت في الومن كمان. فانا عايزاه كله على بعض، عايزه البنطلون بالشيميز بالكارديجان زي ما انا حاطه على المانيكان بياخدوه. فانا كنت مبسوطين مني. هو كان يقعد يغير بقى، يقول لك لا شيل لي البقعه دي يحط لي دي. يا عم دي انا اللي مسؤول عن ده. انت انت هو كان مدير الستور، كان ستور مانجر. بس ملوش دعوه بس هو كان عندنا في مصر هنا الناس انا مدير. انا مدير مدير على اي حاجه، مدير على اي حد. المحل ده بتاعي بالظبط، زي ما انت بقيت صاحب السايبر كده بالظبط. فقلت لهم طب السلام عليكم ورحت ماشي. وسبحان الله كده رحت قعدت على تم الترجمه، بس ما عنديش حاجه، باخد فلوس من ماما اصرف يعني، كنت باخد مصروف خلاص. سبت الشغل وكنت قاعد حزين كده، عارف انا كنت بجيب فلوس وفجاه انا ما باخد فلوس من اهلي. لقيت دوبيزل بيكلموني عايزين نعمل اعلان. انا مش عارف يعني ايه اعلان اصلا على تم الترجمه. عشان الصفحه. مش بنت اسمها انياس، انا بشكرها اول دخل ليا من على الانترنت. فقالت لي عايز اعمل اعلان على تم الترجمه، وانا ما كنتش اعرف ايه اصلا اعمل ايه. تقول لي بص احنا بنعمل فوق صاحبي كده ايه لاين كده ستريب كده تحت كده مكتوب فيه دوبيزل يشتري وبيع اي حاجه على الانترنت بس على الاقل كوميك هتنزله بس تحط قلت لها لا انا مش عايز اعمل يعني. حسيت اللي هو رخص مع ان كنت محتاجه ان انا اصرف على نفسي زي الاول. بس قلت لها لا. قالت طب انت عايز تعملها ازاي؟ قلت لها ما اعرفش، بس انا عايز اعمل كوميك عادي وممكن اجيب سيرتكم اندايركت. اكتشفته بعدين كنت بعمل حاجه اسمها اندايركت باز ماركتنج بقى، يعني حاجه ليها علاقه بالماركتنج انا ما كنتش اعرفها، بس ما كنتش عارف اسمها، بس انا كنت عايز اعملها. اللي انا اعمل اعلان من غير ما يبقى اعلان اصلا، ما يبقاش شكله مش اعلان. ما يبقاش شكله اعلان كده باين. انا متاكد ان الناس لما بتحس ان انت عامل اعلان بيبقوا سنه مش حابين يسمعوا، حتى لو كنت انت حلو على ما بيقتنعش، لانه بيحس ان انت عشان انت واخد فلوس فانت طالع قايل كده، فده مش معناه ان الحاجه دي فعلا بعتنا بكام بقى عشري والحاجات دي الجوكس دي. فقلت لها طب بص انتوا بتعملوا ايه؟ قالت لي احنا بنبيع ونشتري اي حاجه على الانترنت. فقلت لها تمام، انا عندي كوميك على سبايدر مان اخليه يبيع البدله بتاعته على دوبيزل. فكتبت بدله استعمال طبيب. منين يا مان؟ الخيال ده اصلا منين يا مان؟ كميه كرياتيفيتي مش طبيعيه. بالظبط. مش بالظبط اللي انت قلته يعني، بالظبط اللي انا بس هو حقيقي يعني. بس هو بجد حقيقي يعني. بالظبط انا عبقري. بالظبط. جت في مكان كده مش بتاع بس فعملت فعلا سبايدر مان بيبيع. كان في مصور اسمه انتيكا كان عامل سبايدر مان في مصر، فانا خدت الكوميك والعيال بتضربه وبتاع وبيهنوه في الشارع. ايوه كان بيروح على الاتوبيسات والمترو كان مصوره شوت كده كان روش قوي. فخدت كام صوره من انتيكا وعملت له هان في اول فريم كده في مصر. فقرر يبيع البدله ويعيش عادي معانا. فالبدله بيبيعها على الانترنت على دوبيزل بقى، حطيتها على الصفحه بتاعتهم
لان خدتها عملت لها بجد اللي انا بتتباع، وخدتها سكرين شوت وعملت بيها الكوميك اللي هي بدله استعمال طبيب ما ترشش عليها برسول قبل كده، ما اعرفش فاهم، مش فاكر الجوكس قوي يعني، بس كان عبط كده، وشير عبيط يعني ما شفتوش قبل كده، كانت بتشاير فايرل بقى طلعت فايرل. بعدين لا احنا عايزين 9 كان عايزين كوميك واحد 9 قلبت تمام. دخلت ادفرتايزنج يعني. خلاص انا تمام، انا تمام بعمل اعلان كانت بكام بقى؟ وما بخسرش عشان بقى احنا ده لا زمان، ما ده زمان هيتسأل عليه دلوقتي. ما انا مش هسألك دلوقتي، انا هسألك زمان. كان ب1000 جنيه بس حلو. بس ده حلو. ده على زمان وحاجه واحده واول مره. بالظبط ده حلو قوي. بس فهنا فهمت ايه الانترنت دخلة. في لا في حاجه اللي ممكن تشغل دماغك على الانترنت. كنتش بعمل حاجه على اليوتيوب اصلا، انا كنت على فيسبوك اللي هو اصلا ما بيديش فلوس، بس ازاي تطلع من ده فكره شغل. ويبقى عندك شغل ويبقى عندك حاجه بتعملها. بعدين تم الترجمه، ابتدت تتطور كده في حته معينه، انا ابتديت ازود الكواليتي بقى. يعني ابتديت اجيب ناس، انا كنت لوحدي طول الوقت، يعني قعدت 6 سنين في تم الترجمه لوحدي، ما كانش معايا ولا ادمن ولا الهوا. بعد كده ابتديت اعمل كولاب شويه مع ناس، يعني مثلا ممكن اجيب بروديوسر نعمل ريميكس، ممكن اجيب حد بتاع فوتوشوب، انا بعمل فوتوشوب على قدي قوي، بس كنت اجيب حد هو شغلته. وعملنا مثلا زي اللي هم هوليود البلد ده، كان فلاحين كده، ليوناردو دي كابريو لابس عمه فعملنا ألبوم كده. بعد كده لقيت ان في قنوات تكلمني عايزين نعمل معاك انترفيو، تمام عامل كوميكس ماشي يعني. اليوم السابع متكلمين على تم الترجمه على الكوميكس. كل ما اعلي الكواليتي الاقي ان فعلا هي بتتشاف بشكل اوسع وبتوصل للصحافه اسرع، وبيبتدي تعمل ارتكل عليها. يعني انا عندي لغايه دلوقتي الحاجات شايلها MBC اكشن، الموقع بتاعهم على على الويب سايت بتاعهم كان منزل ألبوم كامل من عندي من تم الترجمه، وعامل لي منشن وكاتب اسمي وكاتب عني. كانت ساعتها بقى اليوم السابع والوطن وكل بقى الحاجات اللي كانت الانترنت دي كانت بتكتب، وانترفيوز وعز الشباب ومش عارف، كان زمان في كم واطلع في اللقاءات وتمام ادمن تمت فكنت شايف ان الموضوع تمام، انا ماشي صح اهو ماشي. طبعا انا قاعد في البيت وما عنديش دخلت مكتب اصلا، قاعد على السرير، كل ده سريري وما بقعدش بنام يعني فاهم، وافكر واعمل كوميكس وبتاع. بعدين حد من صحابي اتعرفت عليه يعني كان في زي LTV دول بيجمعوا الناس الكرييتيفز اللي على السوشيال ميديا، فقابلت سارة عبد الرحمن ممثله دلوقتي ما شاء الله، بس كانتش بتمثل ساعتها، كانت لسه بتعمل كونت. فقابلتها قالت لي هو انت ما بتشتغلش في حته ليه، يعني ليه بتعمل بس على الانترنت؟ قلت لها تمام، يعني انا 1000 جنيه كده بتيجي ساعات تمام انا مرضي يعني. فقالت لي لا انت ممكن تشتغل في مكان، فقالت لي ممكن تشتغل في ايجنسي، ممكن تشتغل مع ويب سايت كبار من الناس اللي فرحت جلوكل. كان جلوكل كده شادي شريف. فتعرفت على شادي، انسان محترم جدا، اشتغلت كرييتيف جلوكل سنه تقريبا، وبعدين جالي أبلة فاهيتا. اشتغلت في أبلة فاهيتا كرييتيف دايركتور 5 سنين، وراح أبلة فاهيتا اصلا اعمل حاجه تانية خالص. كنت رايح، كان شادي مشي من أبلة فاهيتا بيعمل فوكس بوب، وانا كنت رايح اعمل الفوكس بوبس مكانه في الشارع. بعد كده قلت لهم انا مش هعرف اعمل ده، يعني ما اعرفش اتكلم مع الناس في الشارع اللي بينزل فالهيد رايتر قال لهم اصلا خالد بيعمل كونتنت على السوشيال ميديا وكده، تم الترجمه. قالوا له احنا عارفين تم هو ده. قالوا له انا كنتش حد يعرفني اصلا يعني اسم تم الترجمه معروف، بس مين خالد، مين شيكو بيكو ده ما حدش يعرفه. بس فمن هنا قالوا لي طب خلاص تمام، تعالى نجرب نعمل ايه فيديو دابينج زي الحاجات اللي بتعملها على تم الترجمه. فعملت سبايدر مان وباتمان، كانوا عاملين فيلم كده مع بعض فيرسس مش عارف ايه رحت مبوظه سبايدر مان وباتمان رحت مبوظه فاهم، عامل كل حاجه قلتها بالعربي كده زي ما بعمل، والبتاع مع طار على زي بتاع سندريلا زي الحاجات بقى الدابينج والحاجات اللي بعملها دي. بس هو لما انت كنت كرييتيف دايركتور بتاع أبلة فاهيتا، كان ايه اللي جوه، ايه اللي تحت الكرييتيف دايركتور في هناك؟ كان عندي جرين لايت كده اللي انا كنت بخش في كل حاجه. يعني احنا مثلا مستضيفين باسل ازارو في الحلقه دي،
انا بمسك بس الازور ده، بعرف هو عمل ايه اعماله، وبعمل تقرير عنه بيتعرض قبل ما هو يطلع على الستيج اصلا، قبل ما أوكي. يقابل ابله فاهيتا وكارو. قبل التقرير ده كان عباره عن ايه، كنت ساعات بعمل اغنيه راب، وقبل ما الراب يبقى زي دلوقتي اصلا، اللي هو انا اسهل حاجه كانت بالنسبه لي ان انا اعمل اغنيه بسرعه، كان هو البيت اللي هو بتاع الراب، كان بالنسبه لي سهل ان انت تحط حاجات رايمنج، فاجيب اعمالك اعمل لك بيها، او مش اعمالك، مش اكتر حاجه انت مشهور بيها، شعرك، قصات شعرك، اكتر لبسك غريب، فاعمل لك حاجه كده، مشاكلك على الانترنت دايما الحاجات اللي بتطلع ترند. فكنت اعمل التقرير دي كانت حاجه. كان عندي حاجه تانية بعملها اللي هو شهادته لك. الابله كان ممكن ابله فايده تقول لك انا شهادته لك هذا التريلر، فنجيب باتمان فيرسس سوبرمان، فاعمل فيديو دابنج على عندهم مثلا الحلقه بتتكلم عن المخدرات مثلا، فاعمل فيديو عن الادمان، كله هلت، كله عبط، ما فيهوش حاجه. فهي ده كان شغل. انا بعمل اغاني، يعني عملت مثلا لاياد نصار اشرف التباع في ابله فايته، عملت الابله فاهيتا مش هطاطي، عملت لها اغاني في كانت اغنيه سيئه 5 سنين قاعد بعمل كل حاجه. انت يعني معاك جرين، معاك جرين كارد بتعمل اي حاجه في السيجمنت. 5 سنين افكارك المفروض يعني تخلص، و5 سنين في برنامج الناس كلها بتتفرج عليه وكله مستني حاجه جديده كل مره. بعدين جت الكورونا، هنا بقى السويتش هو زي ما حصل للعالم كله، مش يعني هو في حاجه حصلت كده غريبه، حاله غريبه، اللي هو الدنيا كده حصل بوز فجاه لكل اللي انت بتعمله، لكل حاجه كنت ناجح فيها، الدنيا وقفت خالص، في فوقان حصل كده، معرفش فجاه كده لقيت مفيش حاجه، صمت وهدوء وتفكير. انا هعمل ايه، انا بعمل ايه اصلا؟ طب العالم بينتهي، العالم بيخلص، العالم بينتهي حالا، وانا بعمل ايه بقى؟ انا والله قعدت مع نفسي، انا ايه اصلا؟ فاكتشفت ان انا مش حاجه اصلا خالص. هنا كانت الصدمه بتاعتي اصلا. انا مش شيء اصلا. يعني بعمل ايه؟ انا مزيكا ولا انا بعمل كوميكس، ولا انا بعمل اغاني، ولا انا بغني، ولا انا بلعب مزيكا؟ مش عارف انا بعمل ايه، ومش لاقي لنفسي تايتل. عارف انت انا كنت بتكتب في ابل فايده مش كريتيف دايركتور، كنت بكتب كرييتيف اديتور اصلا. انا اصلا مش عارف هم لغايه دلوقتي بنقعد نضحك لغايه دلوقتي لما بنقعد مع بعض. انا دلوقتي مش عارف يعني كرييتيف اديتور. انا كنت شغال ايه يا مش جماعه؟ بعمل اديت. انا ما اعرفش اعمل اديت. طب انا بخلق ايه؟ طب انا باديت ايه؟ باديت الفكره؟ مش عارف. فانا كنت حاسس ايام الكورونا بجد انا مش عارف انا بعمل ايه. وجات لي نفس الغزاله بتاعت ايام الجيتار، لا ايام الحظر اللي انا عملت فيها تم الترجمه. تم الترجمه اتخلقت في وقت انا قاعد فيه في البيت فعلا مش عارف انا بعمل ايه، او ايه اللي هيحصل، او بكره فيه ايه. عارف انت أيوة. ده خلق نفس الحاله. قعدت مع نفسك القعده، انا عايز اعمل حاجه بقى. طب ايه اللي ناقصني ان انا ما طلعتش بوشي، وكنت مأجل الموضوع ده من فتره كبيره. يعني هم قبل فايده كانوا بيحاولوا يطلعوني بوشي كذا مره، وكنت ما برضوش، بقول لهم لا سيبوني انا في المستخبص كده، مش عايز ان حد يشوفني. وكنت بحب في اللي بيعمل قبل فاهيتا اللي هو ما حدش يعرفه، مع ان اللي هو بيعمله مشهور جدا. فانا كان عندي تم الترجمه، كنت حاسس نفس الاحساس ان انا كنت ممكن ابقى زمان في المترو والناس بتضحك على الكوميكس بتاعتي وانا شايفهم، وانا راكب جنبهم ما حدش عارفني. ده احساس غريب جدا على فكره. ده احساس جميل، ده لذيذ جدا. انت ما ينفعش ضربت الشهره دي خالص، لذيذ خالص. جدا. ده احساس غريب اكيد ان انت عارف ان الناس دي كلها بتبص على حاجتك. واللي بيعمل قبل فايده هو اللي عايشني ده، اللي هو ممكن بكره يبقى اشهر واحد في مصر، سهله جدا. يطلع يقول انا قبل فايده، يطلع في انترفيو وياخد فلوس كمان، مش بس يطلع يقول، يعني يعملها وياخد فلوس عليها. ايوه. بس هو الراجل مرتاح كده ومبسوط كده وما بيحبهاش الشهره، هو اللي هو بيعمله هو المشهور، البراند. فانا كان ده دايما اللي عندي من ايام تم الترجمه، لان تم الترجمه كانت كبيره يعني 3 مليون. فانا ممكن كنت هتحط صورتي وابقى انا اللي بعمل تمة الترجمه، وابقى الواد اللي هو، بس كنت لا كان في ناس عارفاني كانش وقتها، يمكن ما كنتش لا كان في ناس عارفاني ان انا الادمن، وكنت بقول ان انا الادمن ساعات، عشان كان في ناس بتنصب على ناس اللي هو الادمن فياخد منهم فلوس اعلانات ومش عارف ايه حاجات كده. فكنت ساعات بقول ان انا الادمن، بس مش بحط نفسي على البيج طول الوقت. عملتها مره مثلا، حطيت، كانوا بيقولوا ان احنا 30 ادمن، فحطيت صورتي 30 مره وقلت لهم هم دول ال 30 ادمن. كانت حاجه كده يعني. فبس كنت خايف من ده. فلما جت الكورونا بجد انا حسيت لو انا ليه ما طلعتش بوشي لغايه دلوقتي، يعني هو ايه اللي هيحصل؟ انا كنت بخاف، انا دايما بخاف من الانتقادات اللي هي الشخصيه دي. يعني لما تنتقد الكونتنت تمام،
بس لما تقول لي انت رخم او انت غلس او انت فاهم بتوجع انا انت ليه بتقول انا عامل كونتنت؟ ما تنتقد الكونتنت واخد على كده من بدري. فكنت مش عايز الحته، مش عايز حد يحكم عليا كشخص اصلا، يعني مالكش دعوه بيا، يعني انتقد اللي انا بعمله، انتقد اللي بقوله بالظبط. بس مش انا. فخدت القرار ده اللي هو اصلا كده كده احنا كلنا هنموت. طب شوفوني نهاية قبل ما العالم. فيلا اطلع بوشي. فابتديت اعمل فيديوهات صغيره كده، اطلع اهزر على حاجه، اتريق على كان في الراب لسه كان طالع كده، كنت اطلع اهزر بالاوتوتيون كده فاهم. كان عندي برنامج اسمه فلوكو كده، كنت اقعد اغني بيه على الاغاني واغيرها وابوظها وحاجات كده. لغايه ما جت فتره كنت بعمل فيها فلترز كده، اجيب فلتر واخليه يتكلم مع فلتر تاني، اجيب برتقانه بتتكلم مع موزه، والموزه بتشتم الفراولايه، والفراولايه بترد عليها الطماطمايه، ويفضلوا بقى ايه خناقه. ما تعصرنيش. وعصوريني وحاجات انا فاكرها. فالهبل ده فتره كده في الكورونا حسيت اللي هو قبل الكورونا كنت بعمله، بس على سكيل صغير، كل ما ابقى فاضي كده اقوم اعمل. فجت في الكورونا كنت مكسف لان انا قاعد ما بعملش حاجه، كنت بعمل فلتر وانا مستخبي ورا الفلتر. بعد كده كنت بعمل فلتر ووشي باين شويه، يعني اللي هو فلتر بيبين وشك سن. بعد كده طلعت عملت فيديو على حماقي، اغنيه بيعملها كده فيها مزيكا بتعمل كنت اعمل فالفيديو ده راح في رقم خزعبلي على فيسبوك، ونزلته على انستجرام، انتشر قوي. فابتديت احس ان الناس مستظرفوني. عارف انت اللي هو تمام، لما طلعت بوشي ما الدنيا ما تسبليش. لا بالعكس، لقيت الناس اللي انا بحبهم اصلا. انا كنت بحب الناس بتاعت الاعلانات كلها، كل بدون ما اذكر اسماء حد، كل الناس اللي كانت بتعمل اعلانات كنت بحبهم جدا. فلقيت الناس دي اصلا بتعمل شير وبتكلمني، فاهم حاجه. فحسيت ان انا تمام، الناس اللي انا بحبهم، الناس اللي بتحبهم او متاثر بيهم، انا متاثر بيهم كمان بالجوكس بتاعتهم وبطريقتهم، مع الخلطه اللي انا حكيت لك عليها اللي فاتت دي كلها. حسيت لا انا ممكن اعمل بقى اكتر من كده، وعندي القبول وكل حاجه بالظبط. ففي مره بدور على فلتر بتاع مش عارف موزه ولا برتقانه، ولا بدور كده في السناب شات، فلقيت نفسي لابس حجاب وفي نضاره فوق دماغي وميك اب. فبصيت كده لنفسي وقعدت اعمل، فلقيت البتاع ده شكله حلو. يعني دي ست مش انا شايف نفسي. لا دي ست مش انا. ايوه. طب الست دي بتقول ايه او ممكن تعمل ايه؟ فرحت منزل الفلتر كده ورحت ايه عامل كده وانا نايم. اول حاجه نزلت سماح كوبايه، كنت نايم اصلا، نايم على المخده، ما حدش واخد باله. انا كنت نايم، انا كنت بنام، كنت بدور على الفلتر كده هعمل بيه حاجه بكره. بس رحت عامل كده، فرحت مجرد دايس ريكورد كده ورحت مجربه. سمر بس يا بنتي بجد، رحت عامل كده في الهوا في العبط. بعد كده رحت مسيبه وحطيتها على الانستجرام عندي على الستوري ونمت. صحيت لقيت كل صحابي اللي اعرفهم حاليا مكلميني، بعتلي ايه ده، مين دي، ضحك ها. كل صحابي اللي ما بيكلمنيش من زمان مكلميني. في ايه؟ حسيت بقى يعني طلعتهم شخصيه جديده، كله راكب البتاع معموله ميمز على فيسبوك اصلا، كلمتين قلت لهم سمر يا بنتي الجزمه وخلاص، وقفلت اصلا، ما عملتش حاجه. بعدين قلت لا كده البتاع دي فيها حاجه، فدخل ادور على الفلتر ما لقيتوش اصلا على سناب شات، انا ما اعرفش اسمه. انا كنت بقول لك قبل ما انام كده بقلب لقيته. فقلت لا انا هدور، لازم ادور على سماح دي. انا سمعت سماح فجاه خلاص. فين سماح؟ انا بدور على سماح بقى. فرحت البحث عن سماح دي لغايه ما في حد انا مش فاكر اسمه بعت لي لينك. اللينك ده دخلت عليه فتح لي سناب شات، فجاه لقيت الفلتر. هو الفلتر ينفع يتعمل له شير، يتبعت في مسج بتاع السناب شات. فدي كانت المفاجاه الاكتر ليا، اللي هو اصلا لو دوست على اللينك قال لي لقيت لك الفلتر، فقلت ده الفلتر او حد عمل فلتر. فدوست لقيت نفسي سناب شات فتح ولقيت نفسي موجود. رحت عامل اسك على، كان في حاجه اسمها اسك على انستجرام كده، بس لقيت اسئله بالخد بقى. اللي هي فلقيت ارد على الستوريز. بعد كده لقيت سماح دي ترند على تويتر اصلا. فبعدين رحت مجمع كل الاسك الاجابات اللي انا عملتها وحطيتها فيديو على، ما كانش لسه في ريل، كان اللي هو الاي جي تي في، وحطيتها على انستجرام، وحطيتها على تيك توك، وحطيتها على تويتر، وحطيتها على فيسبوك. ببص الاقي ارقام انا ما شفتهاش في حياتي على السوشيال ميديا من اول ما عملت
كوميكس لغايه وقتنا هذا ما كنتش شفت الارقام دي، فوق ال 200,000 لايك، 50,000 شير، حاجات كده. ايه ده؟ الشعب حب سماح. معرفش دي بقت الست دي. الانستجرام بتاعي من كنت عندي 40,000 بقيت داخل على 800,000 في اسبوعين. اوف. بسبب سماح دي اصلا. فبدأت اعمل في سماح. عملت جزء تاني وتالت وما عملتش اسك وجوزتها ما عملتش اسك. انا كنت يعني كنت قبل الكورونا عامله ابو احمد ده اللي هو جوزها ده. بس انا جوزت يعني خليته لفقت كده القصه كده، يعني حسيت اللي هو ده ممكن يبقى جوزها. هو كان راجل حمش قوي كده وبتاع وبرده شعبي. واتطلقوا باين في الاخر باين ولا كان هي قالت عشان الفيديوهات انتشرت فانا جوزي طلقني عشان هو راجل شعبي المفروض، وهو راجل. انا كنت عامل بيه فيديو اللي هو بيتكلم عن ان انت ما تندهش لمراتك باسمها، اقول لها يا احمد لو ابنك اسمه. فكنت عامل حاجه شبه كده اللي هو انت ازاي تتعلم الرجوله من الراجل ده يعني. فبرطمان الجدعانه المهم طلع هو جوز سماح كده في الاسك. فخلاص بقى كملت القصه من هنا اللي هو انا طلعته كده. حد كان بيقول انت مرتبطه، فطلعوا قالوا انا كيس جوافه يلا وانا اتخانق معاهم كده. فمن هنا ابتديت خلاص عملت العيله. بعد كده قلت اللي هو طلعها وخطف ابنها. طب ابنها ده فين؟ لقيت فلتر بيبي، رحت مطلع ابنها. ابويا طلع سماح وخطفني. فبعدين سمر مين بقى اللي كانت بتنده عليها في اول عمل العيله مين بقى العيلة. سمر يا جماعه لقيت ناس ابتدت تعمل سمر اصلا لوحدهم كده بيعملوا الشخصيه. فاضطريت اعمل سمر عشان ما اتاخدش ما تروحش في سكه تانية. في واحد كده بيتكلم عن كاركترز في ديزني او في مارفل او لا هو والحق اخد هم كلهم واحد، هو الصوت اللي بيختلف. بس عملت سمر اباليك دي اللي هي صاحبتها اللي كانت بتشتمها في اول الفيديو اللي هو اصلا ما كانش له علاقه بالقصه، انا كنت عامله قبل ما انام ده. فعملت سمر دي وخلت. بعد كده لقيت حماده هلال دخل في القصه عامل ستوريز، انا شفتها. فابتديت ادخل حماده هلال معانا. هو ايه علاقه؟ انا بشوف حماده هلال كتير قوي. ايوه هو حماده هلال دخل في القصه. هو كان بيسبورت، لا كان بيسبورت سماح عشان الناس كلها مع ابو احمد ما حدش معاها. فهو قال انا راجل بس مش هقف مع الرجاله كلها، واقفه مع ابو احمد وانا راجل وهقف مع سماح. وراح مغني لها اجمل كوبايه سماح هنا بقى اصلا حماده هلال بقى موجود في القصه فجاه. بعد كده خليته قال لها انت اختي وزي اختي عشان هو دايما من احداث 25 عارف انت البديهيات. خليته قال لها كده عشان خلاص اخرجه من عشان الراجل ما يلبسش معانا بقيه الحلقات وبس. وعملت الحلقه الاخيره وقفلت ورحت بقى في السكه بتاعت اللي انا مش هعمل سماح بس انا هعمل اغاني. فرحت اعمل اكادومين لان كان في فتره انتقادات كده انت بتحلب سماح، انت ما بتعرفش تعمل غير سماح، ما بتعرفش تعمل غير فلترز. لا انا بقى انا هم ما يعرفوش انا جاي منين اصلا. بس اكادومين دي انت طلعت غنيت. ما انا عشان اعمل حاجه مختلفه عن اللي انا بعمله. انا في فتره كان انا دايما بسمع صوت الناس. بس انت ما خفتش ان انت تطلع تغني ولا الهوا؟ اصل هو كان فلتر اصلا برضو يعني. هو كان فلتر مرشدي عامله فلتر. هو كان فلتر تفتحه تلاقي نفسك في محل عصير قصب. فانا عملت ترند كده ان انت تصب وتغرق يعني تعمل اي حاجه كده جوه المحل العصير قصب بس تصب من فوق تعالي ايدك كده. لانك زي الراجل. في غير كده فيديو كليب لا قبل الفيديو كليب هو كان فلتر اصلا. أوكي. عشان كده بقول انت ما خفتش. لا ما خفتش لان انا كنت كده بتكلم على الفيديو كليب. انا فاكر قصدك برضه على الفيديو كليب. لا الفيديو كليب ده قصه يعني اخراج. اول اخراج ليا بقى انا ما فهمتش. انا قلت نقل من دي لدي وهو كان في انتقادات فقام راح غنى اصلا. لا انتقادات على سماح اللي انت ما بتعرفش تعمل غير سماح. يعني انت عطلت كده انت ما بتعرفش هنا ان انت تطلع تغني ده انت دخلت في حته تانية خالص. ده بقى هنا لو هنتكلم ايه اللي خلاني عملت كده هو بقى محمد الفرة وعمرو عماد وتيفا ديسكو مصر بقى هنا القعده اللي هي بتاعتنا دي. اللي هو انا عامل فلتر اصلا بهزر. ففرة دخل عمل البيت بتاع اكادوا من فرط الجمال دخل عمله بيت اصلا. عمل له بيت كده وحط صوت ياسين التهامي. ما كانش ياسين التهامي اكشن الناس كلها عارفه اللي هو ياسين التهامي. هو المفاجاه اللي هو عليه وثابت هو واحد تاني خالص. اوكي. بس هي مصر كلها عارفه اللي هو ياسين التهامي فاحنا بنقول ياسين التهامي لغايه ما ابنه جه قال مش ده مش بابا ده عليه وثابت. يعني كنا عايزين نجيب ياسين التهامي في الميوزك فيديو اصلا. كنا نخليه هو الراجل بتاع المحل العصير بس فمن هنا قلت لا انا ممكن اعمل حاجه تانية عشان ابعد عن حته اللي انا ما بعرفش اعمل غير حاجه واحده. محدش يعرف ان انا ليا في المزيكا من الناس. هم فاكرين ان بلبس طرحه وبطلع اعمل سماح كوبايه دي وخلاص. البس فلتر واقعد اهزر واعمل جوكس. محدش يعرف ان انا كنت في ابله فاهيتا. محدش يعرف ان انا كنت بلعب مزيكا. محدش يعرف ان انا رحت السايبر.
ما حدش يعرف ان انا رحت الماسكات، ما حدش يعرف ان انا بعت الكشري، ما حدش يعرف الحاجات دي. بس فقررت اعمل حاجه برضو من الكالتشر بتاعت شبرا بقى بعد الماتش بنروح نشرب عصير قصب فجات لي الفكره بسبب ان القعده مع الرجاله دول طلعوا مزيكا حلوه. طب انا هعمل اغنيه بقى مش مجرد مزيكا. طيب هعمل ميوزك فيديو. طيب هخرجها. انا عرضتها على اكتر من مخرج، نادر ناكوري، شانك، تميم، كل الناس اللي اعرفهم عرضت عليهم كله قال لي انت عامل اصلا الفكره، ليه تدي المجهود اللي انت عملته في التريتمنت والفكره لمخرج ينفذها وياخد الكريدت؟ بس الاخراج عايز دراسه يعني ولا الهوا؟ لا عايز اكيد عشان تطوره، بس اكسبيرينس. بس انت مش حد بيتعلم الاخراج، يعني الاخراج ده حاسس لو ما حدش بيتعلمه. بس انت اكيد يعني اكيد مثلا في دي جبت دي او بي شاطر قوي بشاري. ايوه لا في بص يكادوا من فيها مميزات كتيره غير اللي انا اخرجتها. فيها ناس اصلا اصحابك من كل بقى حته، نجاره على البرودكشن، بشاري على الكاميرا، خلاص معتز، فانت لو انا نفسي في كذا فبتلاقي حد جابوا كل حاجه بتطلبها. وبعدين ده كان باشن بروجكت، ما كانش في حد واخد فلوس اصلا، فما حدش داخل عشان الفلوس، هو كله داخل عشان هو عارف ان البتاعه دي فيها حاجه كويسه. اصلا انا عامل برضو، خلي بالك انا عاملها مش عاملها بس عشان اطلع اهزر برضو. يعني انا برضو لما بغني عصير القصب انا مش طالع اتريق ولا اهزر ولا اقول لك ادلق عصير القصب على صاحبتك، فاهم حاجه؟ لا انا بجد عايز اعمل اعلان لعصير القصب. ما ده اللي انت كاتبه في اول البتاع بالظبط. انا عايز اعمل له اعلان. هو الاعلانات كلها للمنتجات دي محدش بيعمل اعلان للبتاع ده ليه؟ ده وده المصيبه، ده مشروب الاساسي، المشروب الاساسي في مصر، زي الفول وطعميه كده في الكشري. فمن هنا جت اللي هو انا عايز اعمل اعلان لعصير القصب، وفي نفس الوقت الناحيه التانية عايز اقول انا بعرف اعمل اصلا الاخراج. قلت اجرب في نفسي احسن ما اجرب في حد واديه فانا مش لما بس هو اللي انا قصدي عليه، بس عشان دي حته تكنيكال جدا، وحته ان انت يبقى اسمك مخرج واخرجت في الكيس بتاعتك، انت عملت الفكره وتخيلت الكادرات وانا عايز القصب ينزل من فوق السطح، فاهم قصدي؟ فرق قعد معايا، عملنا حاجه اسمها شوت ليست، كنتش عارف يعني ايه شوت ليست. وبعدين اللي بينفذوا بقى هم العناتله القدام اللي هم الفريمات واللايت يقول لك بقى ايه اللي انت بتقوله ده حلم مش هينفع. ما عندناش هذه المعده اللي يعني كنت متخيل حاجات، يعني اللي طلع ده نص تخيلاتك. طب وبعد يعني في حاجات عملت في اف اكس عشان هي مش هينفع تتعمل في الحقيقه. وبعد كده انا كنت عايز اصب العصير من الاول ده بجد عايزه ينزل بجد، عايز ليكويد يا جماعه، عايز ليكويد بينزل من فوق لتحت متماسك. هو فيه بس فين؟ يعني هيتعمل بس امتى وفين وازاي ومنين؟ بادجت برضو خلي بالك طبعا. هي كده من مش بادجت خالص طبعا. هي غنيه بس في افكار شويه وفي تصوير نضيف من استاذ بشاري. بس انت بعد كده كملت اخراج؟ لا ما كملتش اخراج، انا كنت عاملها لنفسي. لا عملت اخرجت حاجات تانية. ما انا هقول لك ليه عملت تاني. ما عملتش تاني عشان انا عايز اخرج. انا لغايه دلوقتي مش عايز ابقى يعني انا لسه بقول لك انا مش عارف لنفسي تايتل. يعني انا مش عايز احط نفسي في قالب. انا حاسك انا الحاجه اللي بعرف اعملها هعملها. لا انت انترتينر، انت بتحب الانترتينمنت. انا عايز ابسط وابسط الناس بالظبط. انا عايز اعمل حاجات وعندك تالنتس كتير فانت بتستغلها كلها ان انت عمال بتطلع في حاجات. اي حاجه بعرف اعملها هعملها. هتقول لي لا انت مش هتقول لي انت لازم تروح عشان تمثل تاخد يعني لو بعرف امثل همثل، لو مش عارف امثل هجرب وهفشل وخلاص. مش بس لو في حاجه حاسس 1% 2% اللي انا ضعيف فيها او مش هدي فيها المطلوب مني على الاقل، مش هسوح بقى كل الناس دي ورايا. او يعني انا لما جيت عملت كده انا عارف اللي انا بجرب، فهو بجرب في نفسي، فدي اول حاجه مطمنوني. معايا تراك قوي، معايا بروديوسر محمد الفرق قوي، معايا بشاري، معايا الناس بتوع الانتاج نجاره من اكتر الناس بتعمل اعلانات، معايا نادر ناكوري جالي اللوكيشن كمان. نسيت اقول ان انا لما كنت عرض عليه البروجكت كان هو بيعمل عمليه في ظهره، فقال لي مش هقدر انفذه وروح اعمله انت عشان انت اللي عامل التريتمنت. بعد كده لما انا نزلت ربط على نادر ناكوري ربط حاجه على وسطه كده زي رباط ضغط او حاجه، ونزل اول يوم عاملها يومين تصوير. اول يوم نزل قعد معايا اكتر من 6-7 ساعات في اللوكيشن،
بيشوف انا بعمل. كان بيمسك حتى بتاع الريفلكتور، كان بيعمل معايا يعني اللي هو كان مهتم ان انا ما اخسرش ثانيه، لان فعلا الموضوع وقت في الاخراج برضو. خلي بالك انا كنتش اعرف ده. لا الدقيقه الموضوع لازم تنجز. الثانيه بعمل حاجات بفلوس. خارجي، ففي شمس بتروح وفي عطله، في كاميرا بتعطل، في ده انا هو دلوقتي في البودكاست وبقيت فهم. ما كنتش متخيل ربع اللي احنا بنعمله ده، فانا مش متخيل لو حاجه بقى فعلا فيها برودكشن ده هبل. لا ده عالم. أنا لسه بقى اللي بعد كمان اكادومين، بعد اكادومين اخرجت حاجات تانية من غير ما تدرس برضو، صح؟ طب انا عندي سؤال. الاخراج غير يعني انت بيبقى عندك الفكره من A to Z، بيبقى عندك الفكره كلها وانا عايز الكادر ده شكله عامل كذا وكذا وكذا وكذا، بس الاضاءه جايه منين والشادو مش عارف ايه والحاجات دي محتاجه دراسه، صح؟ however انت عملت الكليبات ونجحت فيها، ناوي تدرس؟ تمام. فكرت تدرس اخراج؟ هيطور يعني. انا بحس ان الاخراج هو فيجن اكتر، هو تخيلات، هو دماغك هي اللي عماله بتطلع. بس الدراسه هتطورك لو انت عندك، بس انت ما عندكش رحت درست بس هتبقى بتخرج زي ما الكتاب بيقول كده بحذافير الحاجه، هتعملها زي الروبوت. بس انت فين؟ ما هو انت لازم تبقى موجود الاول، عندك الفيجن وعندك الافكار وعندك ده. بعد كده انا بحس ان الكرييتيفز لما بيقلبوا مخرجين في الاعلانات او في اي حته يبقوا احسن من اقرب المايك حاضر. المخرجين عامه الكريتيفز اللي بيقلبوا مخرجين بيبقوا بحس ان هم اصيع، عشان هم اوريدي كانوا بيفكروا، بس دلوقتي بيفكر وبينفذ اللي هو بيفكر فيه. اكشلي في مخرجين برضو خلي بالك هم كريتيف بطبعهم، يعني هو كمخرج هو مخرج بس هو بيفكر، فده بيعمل حاجات مختلفه. لان كل الناس ممكن تبقى مثلا بتعرف ترسم، بس ليه في رسام مشهور؟ عشان هو عملها مختلفه، عملها من جوه، عملها بفكره. تلاقي واحد بيرسم بالبن، واحد بيرسم بمناخيره، واحد بيرسم بالرمل، يعني ما كله بيعرف يرسم، بس هو عملها ازاي. هي بحس ان الاخراج كده ممكن تبقى في كل الناس متعلمه، اكاديميين بيتعلمين اخراج في حته بره او جوه مصر، بس هو فين؟ هو الايدنتيتي وبعدين شخصيته فين؟ بتهيألي في حته كمان ان انت بتبقى انت ممكن تجيب حد معاك في التيم دارس يخلص لك الكام حاجه اللي انت مش عارفها. يعني بمناسبه حته الاضاءه مثلا، انا ما بفهمش موضوع الاضاءه، ما اعرفش الاسامي والارقام بس كده انت لازم تبقى عارف. بس انت لو معاك برضو، لو انت اقوى مخرج في الدنيا ومعاك DOP او مدير اضاءه او اي حد مش شاطر، مش هيطلع لك اللي انت عايزه بالظبط. بس انت كمخرج انت لازم توصله انت عايز ايه، وهو لو شاطر هيفهم انت عايز ايه من اول ما تقول له، هيقرا انت نفسك فريم يبقى شكله عامل ازاي. ويمكن في اكادومين او كيفي كده الناس اللي معانا بجد هم فاهمين احنا عايزين ايه. ما قعدتش اشرح كتير، يعني ما شرحتش الفريم كتير قدام، هو شافه معايا خلاص، لقطوا الدنيا على طول. هو شافه. انا عايز اعمل في كيف كده مثلا عصابه بتبدل شنطه مخدرات بشنطه فلوس، وعايز الاجواء تبقى سيريس قوي وما فيهاش هزار. انا عايز الموضوع يبقى بجد سلو موشن، داخلين كده مكشمين والموضوع جد قوي، عشان اعمل البانش لاين بتاعي او اعمل الهزاره اللي هم بيهربوا كانديز والفلوس منوبلي والحياه عبيطه ومسدسات ميه فانا عشان اخلق ده ويضحكك او مش يضحك يفاجئك. يعني ما كانش هدفي الضحك قوي في اكادومين، سوري، ولا في اكادومين برضه او في كيفي كده ما كانش هدفي ان انا اضحك على قد ما انا عايزك تتفاجئ او تحس ما الاغنيه عامله كده. هو انتوا ليه كنتوا عاملين كده؟ ما الاغنيه اصلا عامله كده. ايوه هي عامله كده لسه، بس هي عامله كده في الفريم ده، فاهم؟ اللي هو احنا جد قوي. وبعدين كيفي كده من الحاجات اللي انا حاسس ان هي يعني عمري ما هعمل زيها تاني، عشان بحس ان انا مع اصحابي برضو، انا مع شلتي اللي انا فاهمهم وعارف لما يجوا اصلا العادي لو تجرت في حاجه هتجري في الجيليكولا اصلا. لو راحوا يلعبوا جولف ويجزا يتفزلك كده يقول لهم استنوا بس، هو الفزلوك يقول لك استنى بس انا هقول لك بتعمل ازاي. فانا عارف
اصلا احنا الشله عامله ازاي. فكيف كده برضو من الحاجات اللي كانت بالنسبه لي حاسس ان هي سهله. انا فاهم انا بتعامل مع مين. عمرو وتيفا ما بيمثلوش اصلا، فاهم قصدي؟ يعني عمرو لو قعدت اتكلمت معاه شويه هتلاقيه قشطه. فاللي هو يمثل انا عارف ان ده صعب. وبعدين انا شفتهم قبل كده في حاجات هم مش بيحبوا الكاميرا قوي في التمثيل وفي الحاجات دي. هم على الستيج هو ده البيك بتاعهم. مزيكا تشتغل عشان هو بيبقى في حتته. فانا عارف التوتر وعارف ده. فاحنا مع بعض اصلا. مين المخرج؟ ده خالد يا عم. لسه كان قاعد عندي امبارح لسه ضاربني بكوبايه المايه في وشي. فاهم حاجه؟ ده المخرج. خد يلا خالد. بس هي ظبطت بصراحه يعني دي تسلم ايدك، تسلم ايديكم بالظبط. لا وبعدين هو الاكسبيرينسز اللي انتوا عديتوا بيها انت وكل التيم، العيله دي كلها مخلياكم عارفين اصلا تعملوا كومبو كده معين ما بين الكالتشر اللي هو كل الناس الكوميرشال اللي الناس كلها عايزاه، وفي نفس الوقت انت يعني انت اشتغلت من اول السايبر لحد زارا ولا جاب. فانت شفت كل الطبقات وبقيت عارف كل الناس عايزه ايه، ونقلت ده فجاه ان انتوا خدتوا فعلا حاجه زي الهيب هوب والحاجات دي كلها وقلبتوها فجاه كوميرشال. الناس كلها بقت فعلا بتسمعها، اي حد عادي يقدر يريليت ليها لان انتم مجمعين كل الليفلز. هي الكيمستري دي كمان اصلا هي السبب في كل حاجه بتحصل. الناس تبقى اصلا فاهمه بعض. حتى في اي عمل فني في اي حاجه لو الناس فاهمه بعض خلاص الموضوع بينطلق يعني لوحده. بس ده بص انت بتقالي احسن ستوري تيلر يعني. انت خدت بالك ان انا سالت سؤال واحد في جزء تاني من البودكاست؟ بقول لك هو باشا انا بملى سالت من هو خالد مختار عشان الناس في حاجات كتير مش عارفاها. خلصت الحلقه. بس هو الراجل مسك قصه ستفها رجع وطلع خلي بالك تاني. هي كده باختصار. في حاجات في النص ما ينفعش. عايزين سيزن خالد مختار، سيزن 1 سيزن 2 سيزن خالد مختار بالظبط. لا قصه انا كان عندي كميه حاجات انا عارفها وعايز احكي عليها بقى فاهم. بس عايزها حلقه تانية. دي كنت عايزك تحكي على سكاي دايفنج. حكاها لي انا كنت برفص على الارض من ده. بس مش هعملها تاني. يا لهوي. شكلك اتبسطت. بص انا اتبسطت بس مش هحكي. انا خايف بس هم اللي يدوروا. ما حدش هيعملها اصلا. لا بقول لك قعدنا نضحك. لا ده انا ما ضحكتش. انا ممكن احكيها بس بلاش بحكيها بعمل لها فيديو بس. ايوه انت حكيتها اصلا. لا ما حكيتهاش على الانترنت خالص. لا هتسوحهم خلاص. يمكن المشكله عندي انا ما فاهم. في قصه يا جماعه في يوم من الايام هتطلع بالظبط. لا انا بقول لكم استنوها كده هحكيها. ويل سميث حكى قصته فانا ممكن احكيها. بالظبط عادي يعني. احنا ويل سميث احسن مننا في عادي على فكره. كلها فرق كام يعني 50 من 60 مليون مثلا واصلني مثلا ولا حاجه. كلها فكه. حب الناس يا جدع. الحمد لله. تحب تقول ايه لاصحابك واهلك في شبرا بقى اللي هم شافوا نجاحك دلوقتي؟ والله بص انا لسه على علاقه قويه وبروح الافراح خلال لا عايز اقول والله بجد لكل حد اصلا في حياتي عموما شكرا. عشان بجد انا ما كنتش، والكلام ده مش كليشيه والله مش عايز اكليش برضو، بس بجد انا كل اللي بيقول لي على حاجه كويسه او بيجي يقول لي الحاجه دي حلوه، اذا كان فاهم بقى، اذا كان من عيلتي، اذا كان من اهلي، اذا كان من صحابي قدام او قريب او في اي وقت، بيخليني بجد عايز ما بطلش اقعد اهزر او اقعد اعمل كونتنت او اشتغل او لان بيجي عليا فتره اصلا بكتئب كده اللي هو مش عايز اعمل حاجه. يعني بتيجي عليا فتره بتدون يعني اسالهم هم قاعدين في فتره مش عايز اعمل حاجه طبعا. اللي بيخليني اعمل حاجه ايه ان هم بيقولوا لي لا اعمل انت يا ابني ما اعرفش حاجه، شويه التشجيع دول الزقه. شبرا بقى بشكرهم عشان بجد النقله في حياتي كانت هي عائله برطمان الجدعنه وبرطمان الحداقه وسماح كوبايه والحاجات دي. هم دول شبرا اصلا يعني، هم دول اللي انا عشت معاهم فتره كبيره. جراني وشويه من امي كمان، سماح فيها من امي اصلا حاجات من جراني، من الناس في الشارع بتبيع حاجه. فكل ده كريديتس لكل الناس دي اصلا يعني. هو ده اللي حصل ده
عشان عشت في وسط الناس 33 سنه يعني قبل ما اروح الشيخ زايد. فاهم؟ مش عارف الشيخ زايد هعمل لكم بقى حياه الكومباوند بجد. كوميونيتي. هتعمل ايه صحيح في الشيخ زايد؟ هتريق برضه هتطلع content من هنطلع. ما طلعت على فكره كام حد اتفرج بس هتلاقيهم موجودين. هجي لك الشيخ زايد قريب عم. يلا يا باشا بس في اخر التجمع فالمشوار هنقل قريب فتعالى الحق شوف بجد هتنقل بس جوه الشيخ برضه زايد جوه الزايد في نفس الكومباوند. كنت بجرب خلاص بعمل تيست. بنجرب كده. خلودة كلك حكايات يا مان. يا مان والله بجد. مبسوط ان انا اصلا طلعت كل الحاجات يعني دي. كنت كاتم في قلبي كل ده بقالي والله كام سنه. لا والله حب الناس والله. يعني بروفن رايت فاهم له اسبابه يعني. لا والله انا اقول لك ان انا النهارده شفت كميه كرياتيفيتي مش طبيعيه. والله ده انا بحكي بس. لا ما منك ومن والله بس عايز اقول لكم على حاجه، اللي انا حكيته ده عمري في حياتي ما حكيته على في حته او في مكان يعني. ده اول مره. بس اللي انت حكيته ده يعني حكيته قبل كده بره الكاميرا يعني. بس عمري ما حكيته. مهما كان في ضحك ومهما كان في حاجات كده، اللي انت حكيته ده مهم جدا. انت ابتديت في حته وبقيت في حته، والحاجات الكباري اللي استعملتها في النص دي حاجات مهمه فشخ. وعديت يعني كل القصص اللي انت بتحكيها بتضحك زي ما انت قلت في الاول. لا بس هي كانت ما كانتش بتضحك. لا هي انا مش بتضحك ده اكيد فاهم أكيد. يعني ما بتضحكش ان انا انزل واشتغل واخد 7 جنيه في اليوم وبعدين مش عارف ايه وبعدين ما اخدهمش كحد بالمعلقه يعني ده كله كل واحد له قصه كفاحه، ودي قصه لذيذه جدا يعني. اتمنى تكون استفدت يا تسلم ايدك يا المعلمين. انا عن نفسي استفدت بصراحه. حبيبي يا كريم. هجي لك الشيخ زايد يا صاحبي. يلا يا باشا صباح الفل حبيبي يا كيمو. خالد مختار غرور قوي صح؟ حاسسها فيها غرور كده. انا اسمي خالد مختار. بقدم محتوى غير هادف على الشبكه العنكبوتيه شيكو بيكو اكسبيرينس. قلتها صح كده اكسبيرينس. كل حاجه دي كل حاجه يعني. اي نجاح عطيات كل نجاح. طفوله لحد الثلاثينات. اكسبيرينس احساس غامض ملوش ملامح. رقم 2 بعد عطيات. انا ممكن اقول حاجه تانية. الشله عيله عادي، صحابي عادي الناس تعرفت عليها في ظروف غامضه